السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا طيبين، ان شاء الله تكونوا بصحه والسلامه. طبعا الموضوع اليوم جدا جدا مهم، وراح احكي على برنامج المونتاج دافنشي اللي بيستخدموه اليوتيوبريه وبافلام هوليوود وبالسينما لتعديل على كل انواع الفيديوهات، بعدل كل الوان الفيديوهات، حتى افضل من برنامج بريمير، ادوبي بريمير. فمن تنزلوا هذا البرنامج انا ما راح احكي على طريقه تنزيله، ولكن هاي المشكله بعد ما تنزلوه وتفعلوه راح تواجهكم هاي المشكلة. طبعًا بالفيديوهات القادمة راح أشرح لكم كيف تنزلوه وكيف تفعلوه، لأن هذا برنامج ليس مجاني، برنامج مدفوع. هسه مثل ما شايفين حتى صورة البرنامج بتوحي لكم إنه برنامج احترافي، شوفوا حتى هاي الصورة هاي مال فيلم. طبعًا أول مرة باطوّل، بعد ما يكمل تحميل راح تواجهكم هاي المشكلة اللي هسه راح تطلع لي، وكيف تحلوها أنا هسه راح أقول لكم كيف تحلوها. مثل ما شايفين طلعت لكم هاي الرسالة. أنتم شو بتسووا لمّا تطلع لكم هاي الرسالة، كيف تحلوها؟ تيجوا على update configuration، بعد update configuration تيجوا على memory and GPU. طبعًا هاي بتكون 2 لو 3، أنتم بترفعوها على أعلى شي حتى يعطيكم أداء أفضل البرنامج بالمونتاج. هسه شو بتعملوا؟ تيجوا على GPU processing mode، بتشيلوا الصح عنها، تلغوها، وعلى GPU selection بتشيلوا الصح عنها. بعد ما شلنا الصحات على هاي بنعطي save، وبعدين بنعطيه OK. هسه نروح نشغل البرنامج. هسه أنا معاكم وراح يشتغل البرنامج إن شاء الله بكل راحة. هسه مثل ما شايفين طلعت واجهة البرنامج، حتى واجهة البرنامج مبينة برنامج احترافي. فأي يوتيوبر، أي شخص بده يعدل على الفيديوهات أنصحه بهذا البرنامج، لأن هذا برنامج جدًا ممتاز، ولكن بتطلب مواصفات حاسبة تكون مواصفاتها قوية. أقل شي 4 جيجا رام طبعًا للإصدارات 16 أو أقل، وطبعًا للإصدارات الأعلى أقل شي من 4 فما فوق. هسه مثل ما شايفين طبعًا طوّل بالفتح لأن هاي أول مرة، شايفين طلع تحميل لأن هاي أول مرة ما طلعت لنا هذيك الرسالة. هسه بننتظر عليه قبل ما يفتح. هاي مثل ما شايفين البرنامج فتح وانحلت المشكلة. هسه ندوس دوستين عليه هاي. طبعًا هاي أول مرة أستخدم البرنامج مثل ما شايفين، قاعد بيقول لي بإصدار أحدث. طبعًا أنا حاعطيه escape حاليًا. هسه مثل ما شايفين البرنامج فتح معي. هسه إذا نشوف فيديو، هسه مثل ما شايفين هذا الفيديو نفسه اللي قبل شوي كنت أصوره، هسه أنا راح أمنتجه. هسه مثل ما شايفين البرنامج. السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا طيبين، ان شاء الله تكونوا بصحه والسلامه. طبعا الموضوع اليوم جدا انا واقفه، وقفته. مثل ما شايفين البرنامج شغال وسريع وما في اي مشكله. طبعا هذا الفيديو اللي انا هسه راح امنتجه، واللي هو حلقه اليوم. اتمنى فيديو اليوم نال اعجابكم. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا بدعمي باللايك والاشتراك ومشاركه الفيديو، ومع السلامه.